ايوا هاني رجعت معكم. ها البقوله هنايا دايرة فيها قطريره الماء. ايوا خوتي، وجيت هنا درت واحد الدنجال مشرمل، تدير فيه كلشي، درت فيه الثومه، قزبر ومعدنوس، واحد مطيشه صغيرة، شوية الكمون، شوية التحميره، شوية الملحة، شوية البزار. هو normalement كاع ما ديري فيها البزار، ما ديريش فيها البزار. قبيلة سجلت ما عرفتش فين مشى داكشي اللي سجلت وصافي. المهم دابا داك زعلوك اللي درت دنجال صغير مشرمل ها هو درتو، درت نقيطه الماء، راه داك الزويته ديالو التخربيق ولا لا التخربيق وداك الشيء. وسمحوا لي راه البوطه تقادت ليا وراه دايرة غير هاد البوطه. واليوم كما جاب الله هو هذاك، لانه ما فهمتش انا اش وقع ليا لهاد سجلت تاعيت وما لقيت داكشي اللي سجلت، واش تخربق ليا المجاج ولا تصوطاو ليا الفيزيبلات، لاش واقع ليا. المهم من بعد عاوتاني غادي نشوف معكم اشنو كاين. ايوا دابا ملي طاب ها هو الزعدوك اللي درت، داك الدنجال هو هذا، المذاق زوين. وهاد كزعوطه تا فلوس تا بلديت درتها هكا، ما بغيت فيها حتى شي حاجة، في واحد البصيله صغيرة وشوية الثومه، ودرت واحد القزبر معدنوس مربطين. ايوا البطبوط، ايوا ولا مناض. ايوا كل خير في دارو وبصحه والراحة. وهذا عشايا وسحوري وكل شيء فيه مجموع فيه حبابي وشوارب حلامي. Je vous aime. يلا bisous، الله يعاونكم، الله يصبحكم على خير، الله يعاونكم، الله يصبحكم على خير بحال قاعدين معايا. الله يحفظكم والله يستركم، وان شاء الله نتلاقاو في حاجة اخرى باذن الله. انا غابره عليكم ولكن هكاك وصافي. الله يحفظكم. السلام عليكم. شحال باتي كي دايرين؟ بخير لاباس؟ ها انتم ما تقولوش، ها انتم ها الطنجيه مراكشيه، ها القتبال، ها الطواجن، قلت لكم جامع فينا متحرك متنقل. ها انتم مشي عندنا انا من قلانه ويزنات. نعم سيدي كلشي موجود، هاد المسكه ها مراكش. يلا شحيمطات.